بالله الله تبارك وتعالى قرآن ببر بشبشي وصية قجي أي وصية تربطتو اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم بني إسرائيل تذكر قريدر توارا هذا آرا نعمة كل زين توارا الورا العمي إنور هذا تذكر قجا قرآن ببر بني إسرائيل الورا نعمة العمي تذكر قجا هذي بارة إشارة ضد توارا الورا نعمة العمي إبا ودود توارا تذكر قرا إبا برو وصية إنسان الله تبارك وتعالى نعمة كل بشبشي يعني ديه نعمتي بر فيدي قلب بر نعمت ديه بلکه نعمت زین دیه به زودی به وسیله نعمتین هنو الله تو را حق فدینو الله یادود اکرام گوری و رحمت گوری و نعمت دیه انسان زودی دین رات زودی نعمت هودین زودی تذکر گله نعمتین زودی گنت سایل گونیو نفریبو نعمتین الشکر زودی ادا گنت سایل نفریبو و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها و ان تعدوا يعني الله نعمت زودی تو را گونی تو سایل کوشش گله مهنت گله تو را كالسجود فوسين فريبة حقيقة بري الله تبارك وتعالى النعمت يعني إنسان ردوده سجن إنسان فتح حركة بري إنسان دود زلار الدنيا أنو سكو دود ميلي ساعد الدنيا أنو نياشفير الدنيا أنو نياش دود تاني قال الدي بيو إنسان القلب ربطوري إنسان ردود قرآن يردود قرآن النعمت ربطو الإسلام ربط يعني بتقول نعمت كل إنسان زندي لازودي نعمت تذكر قريب الله ساعة فريبو الله يطلع بروسي نعمت تذكر قريب الله بني إسرائيل يو ريو دود نعمت تذكر قريب الله دي أمر قجد قرآنات الله الشكر يا آدم بالله إنسان زود إنسان الله نعمت زود ذكر قل نعمت نيان قلب برين دلاني له نعمت نيان الله يار رحمت قجد الله يار دود تفضل قجد الله إكرام قجد عند له هذا دل بار زودي أني فلي دود قلبه الله الشكر يا نعمت رادا قجد عند له قال زودي الحمد لله له دود نعمت نيان ردا شكر يا أدا قجد إنسان الله رطاعة بار زودي سولي فلي خير بار الله نعمت كل استعمال قريب فلي قنات دورة كله أدود الله الله الشكر يا أدود إبر فعل له عدا قجه بلك القرآن برزودي بافي سيله وأما بنعمة ربك فحدث يعني تو هذا الله الشكر يا جرا تو هذا الله النعمة الشكر يا جرا من شر هذا نعمة تحدث جرا تحدث معني تو من الحمد لله قالها من شر الحمد لله شكاية هذه يبقى نوديه بلك نوح عليه السلام يعني إبرة الله تبارك وتعالى زندر سورة الإسراء إبرة عبدا شكورا هذا بشبش شكوري ولا بنده علماء قالي بر حالة برا هذا نوح عليه السلام زدت هذا الشكوري أقول تأشى يدنا برا هذا ولا يا الله آی کنگوری تو آن نعمت شکریه گریم توی آره شکریه گری بالله توفیق دیده ای بالله هذا عرق شکریه لاگی بو اندیله های مت الله تبارك وتعالى هذا نوح عليه السلام ورتو نبره یا نوح فقد شکرتنی تو زدت اندیله نیم بزرگ اندیله دیل بره تو آن دیل بره اشیا شکریه عدا گری نفریبه شکریه گری بالله توفیق دیده نیا نبره داده عرق شکریه لاگی بو تو هذا شکریه هذا عدا گجا ولا إن شكرتم لأزيدنكم إنسان زودي نعمت تذكر گری شکریه گله الله يبان نعمت هو دنيام بشي غريبو نعمت ماني هنا عرف فخر غريم دنا نعمت ماني عراده ده برای غريم دنا نعمت ماني هنا فوره غريم دنا جوال بر سورا غرير من شر ده هايم نعمتن هاي يبا عدد علماء قال دي مفاخرات يبا فخر غران يبا يعني غريب راده ده قالب هادي يبا دلباغان غريب راده ده دلباغان يعني ده بارغونر بوت تو الله بگونر حفاظت گارک اتر نعمت حفاظت گارک. السلام عليكم.